الله على اللي ما شريته لا ذا الحين، والظاهر اني عاد ماني بشاري. لو اتكلف واتحمل من الدين، ماني بحاله كود ربي يهين. شاص اللي يقبل مثل راس اصفور زين، مشارك به المزايين راعي، ولقفه مثل ذيب الرثاع فاهل الضيم، صكوا به اهل الضين والجوع حدي، صكوا به اهل الضين والجوع حدي. حدوها عن مزبان روس الضلاعين، وحطوا عليهم على الحزوم الاهالي، واللي يعترض يضيع فيها النظر بين صدامه وبديه وشكله وباقي. رسمك شطرطونه مثل نقشة يدين، اريام في مسرحها لا يوم حلي، وامارته كانها كراسي سلاطين، حتى الابو يمكن عن ابنه يعيه، حتى الابو يمكن عن ابنه يعيه. ومكيفاته من يسار ومن يمين، كأن السويدها بتمنع مثاني، تقول كأنك في سويتات برلين، سبحان من بصر خبير مسوي. ملكيته تسعد قلوب المحازين، يستاهله والله عود يحظي. من الوكالة جايبه قبل شهرين، فالبايكه ما قط بيح خوافي، وفالبايكه ما قط بيح خوافي. الين جاه ابن اخي له حمر عين، نخيته وعود على العود ينخيه، يقول تكفى الشاص ما هو بعدين، بادن عليه لازم الحين وابيه، ولا فك مفتاحه بيد الولد لين، حلف له برب السما اني لا داري. ويوم القطه ذيبان بين الصلاتين، نسى وصية عودها اللي موصيه، نسى وصية عودها اللي موصيه. عباه من بنزين 95، وقامت مرجح طارته بين يديه، وما علاه لين عداه 200، كنه يساقط ظلها اللي يباريه. ويوم المساجد خليت من المصلين، عقب العشاء والليل حكم دواجيه، وهو قال طنبه عند طلق الحجاجين، شيخ يبشر بالمساره من يجيه، شيخ يبشر بالمساره من يجيه. عمار يا العمار باسم ابن جبرين، بن ذويب اللي تدرس مباديه، الباب ما سكر ولا قال له مين، قبل يشوفه بالبشاشه ملاجيه. قال السلام وقال اهلا وسهلا، يا مرحبا بالضيف والله يحييه، اقلط هنيه في صدور الدواوين، وموترك طفه قال ماني ينطفي، وموترك طفه قال ماني ينطفي. صايل يبلغ كالتحايا ملايين، ويقول في طرقه ومعنى قوافي، اللاش نستخسر مديحه ببيتين، ولا الكفو يمدح على طيب طاري، وطاري زبون الجود والعرف والدين، شاع القصيدة لين وجهتها له، ومكارم الجبرين مثل الودادين، اللي تغيث البيد والقاع تحييه، اللي تغيث البيد والقاع تحييه. شيخ كرم يمناه مل المراحين، يكرم ولا ينشد عن البنك كم فيه، جاهيته تطلق سراح المساجين، ملاذ من صكت عليها المشاري. شيخ من مطير الزحول الدنادين، من طيب حظه ما سفه صوت.